السلام عليكم. نبدأ اليوم بمحاضرة جديدة وبتخص الحبل الشوكي أو the spinal cord. نبدأ بفكرة عامة عن الحبل الشوكي. نبدأ بالبداية الأوريجين تبعها أو منبعها، من مين يبدأ كاستمرارية أو as a continuation of the medulla oblongata، ويستمر إلى حوالي الفقرة اللمبر القطنية الأولى إلى نهاية الفقرة القطنية الأولى. وهذا يهمنا لما بناخذ عينة من ال cerebrospinal fluid زي ما حكينا من قبل. بيمر كيف ما أنتم شايفين بيمر داخل الفرتيبرال كانال، يعني قناة العمود الفقري. القناة موجودة بين يعني في منتصف الفقرات. وزي ما أنتم شايفين في عدد من ال cervical spinal nerves بيطلع، وثوراسيك lumbar وساكرال. بالنسبة للسباينال كورد نجد انها بتغطي نفس البرين، مثل ما كان عندنا الاغشيه اللي بتغطي البرين، المننجيز او السحايا اللي بتغطي البرين. بنجد نفس السحايا بتستمر على طول الحبل الشوكي. فنجد ان طبعا اول اقرب شيء هو البيا ماتر، ويليه الاراكنويد ماتر، وثم آخر شيء الدورا ماتر. وحاجة ثانية بنشوف هنا السباينال نيرفز اللي هي التقاء anterior و posterior roots spinal roots بتلتقي بتكون لنا spinal nerve اللي هي nerve mixed nerve أو عصب مختلط بين ألياف حسية وألياف حركية. اوكي، هنا بس واخذين اكثر من مقطع حابين نبين لكم الاختلافات اللي بتصير على طول الحبل الشوكي. يعني بنشوف ان هي في مستوى السيرفيكال، في مستوى الفقرات العنقيه تختلف على حسب مستواها بالعنق. مثلا هذا في السيرفيكال سيجمنت الثالثه او مقطع عند الثالث، وهنا عند السادس بنشوف كل ما ينزل بتتغير شكلها. طبعا بنلاحظ انها عندنا هنا lateral columns بتختلف على حسب شو بيعطي. next هنا thoracic segments، اللمبر طبعا والساكرال. لاحظوا انه في البداية بتكون بيضاوية الشكل وبعدين بتصير مدورة الى حد ما. غير ذلك نجد ان المسارات او السبل اللي بتمشي فيها، اللي ماشية فيها، بتختلف على حسب المستوى. ما راح نحكي عنها واجد توا، لعندما ناخذ بالتفصيل السبل المختلفة اللي نازلة وطالعة من السباينال كورد. اوكي، مثل ما انتم عارفين من قبل السباينال كورد او الحبل الشوكي بتكون من جراي ماتر، مادة رمادية او مادة سنجابية، والوايت ماتر المادة البيضاء. طبعا المادة البيضاء ليش بيضاء؟ لأنها بتشيل ألياف، يعني بتكون مليانة ألياف نيرف فايبرز، والنيرف فايبرز زي ما أنتم عارفين بتكون مغطية بالمايلين، والمايلين هذا هو اللي بيكسبت لون الأبيض. بينما الجراي ماتر لونها جراي، لونها سنجابي أو رمادي، لأنها بتشيل النيرف سيل بوديز، يعني أجسام الخلايا العصبية، فبتكون رمادية اللون، يعني ما بيها مادة المايلين. اوكي، حنحكي شوي عن المادة السنجابية تبع الحبل الشوكي. مثل ما انتم شايفين قدامكم، نرجع شوية. مثل ما انتم شايفين قدامكم المادة السنجابية عادة بتكون على شكل حرف ال H. بيتكون من أكثر من كولوم، يعني بينقسموا لأعمدة مختلفة. عمود أمامي سنجابي أو anterior gray column، عندنا posterior gray column، وعندنا lateral أو وحشي. بتختلف اللاترال أنها مش موجودة بكل السيجمنتس المختلفة. نجد في بداية الأمر بالنسبة للانتيريور اللي أنتم شايفين الكولوم الأمامي أو العمود السنجابي الأمامي، الجزء الميديال الأكثر للداخل نجد أنها بتحمل للmuscles of the neck, trunk and intercostal.
بينما لو دخلنا central نجد انها السيرفيكال للدايافراغماتيك ويعني للحجاب الحاجز وللنواة التابعة للحجاب الحاجز. نجد أيضا بتغذي sternocleidomastoid وtrapezius muscles عن طريق الأكسسوري نيوكليوس أو النواة اللاحقة. next عندنا اللاترال. إيش اللاترال لهالشيء؟ الانتيريور أو الجزء اللاترال، الجزء الوحشي من الانتيريور great column. نجد اللمبوساكرال نيوكليوس اللي هي حتعطي بتواجد داخلها أجسام الخلايا العصبية اللي بتغذي اللمز أو الأطراف في المنطقة القطنية والعجزية. next عندنا posterior great column. طبعا كقاعدة عامة احنا الأشياء الأمامية الانتيريور أنا قلبت لكم الانتيريور عادة بيكون حركي، بينما البوستيريور بيكون حسي. تمام؟ فبالنسبة للبوستيريور اللي موجود هنا بالأعلى نجد أنها فيها 4 مجموعات مختلفة، 2 بتمشي على طول و2 بتمشي just يعني للثوراسيك. طبعا هالمجموعات عندنا سبستانسيا جيلاتينوسا اللي لها علاقة بالألم وبالتمبرتشر، بالحرارة، الحس بالحرارة واللمس. عندنا النيوكليوس دورساليس أو النواة الظهرية، وهي بتواجد بس من تقريبا السيجمنت الثامنة لحتى القطنية العنقية الثامنة لحتى القطنية الرابعة أو الثالثة، يعني الثالثة رابعة مش ثابت. طبعا عندنا النيوكليوس بروبريوس والافرنت نيوكليوس. next عندنا آخر شيء اللاترال عندنا اللاترال جراي هورن. طبعا اللاترال جراي هورن هذا مش موجود على جميع المستويات. نجد انها عادة بتكون موجودة من التي 1 من الثوراسيك او الصدري الاول لحتى اللمبر الثاني او الثالث، يعني من الصدري الاول لحتى القطني الثاني او الثالث. وهي بتحمل البريغانغليونيك سمباثيك فايبرز، يعني البريغانغليونيك الودية. اوكي. بعدين عندنا هنا في من لقدام ومن خلف مو مبين كثير هنا، بس في المادة الرمادية يوجد زي التقاطع، يعني تضارب أو تقاطع نيرفز مختلفة لما بتتحرك، يعني أكسون بيمشي من جهة للثانية بتعمل حاجة اسمها commissure which is actually the crossing over of neurons، وبالعربي يعرف بالسوار. فهنا لأنها بالمادة الرمادية بنقول عليها grey commissure أو سوار سنجابي. next عندنا الآخر شيء اللي هو central canal اللي موجود في المنتصف. طبعا الcentral canal بيشيل داخله بيوجد cerebrospinal fluid، بيبدأ بدايتها من الكودال هاف of the medulla oblongata، يعني يبدأ فوق من الميدولا oblongata وبينزل حتى يوصل لآخر الvertebral canal عند الكونس مودولارز، تنتفخ بتكون terminal ventricle، بتكون كأنها ventricle آخر موجود في آخر قناة الحبل الشوكي. أوكي، هذا فكرة عامة عن الجراي ماتر. next حنحكوا عن الوايت ماتر أو المادة البيضاء. طبعا مثل ما أنتم شايفين بسبب الجراي ماتر يمكن أن نحن نقسم الوايت ماتر إلى anterior white columns، إلى lateral white columns و posterior white columns. بس لأسباب يعني هذا بس باش نعرفوا الاتجاهات ومواقع التراكس المختلفة. بس الأهم بالنسبة لنا ترتيبها من ناحية التراكس، السبل، سواء كانت صاعدة ولا نازلة. تمام. وهنا عندنا رسمة مبين قدامنا السبل المختلفة اللي موجودة داخل السباينال كورد، يعني الأسندنج والديسندنج تراكس of the spinal cord. على يمين الشاشة عندنا الأسندنج تراكس، سبل صاعدة، يعني بالمنطق لو أنت عندك أعصاب
بادية من الأطراف ومتجهة إلى أعلى إلى السنترال نيرفس سيستم، أكيد حتكون حسية لأنها بتاخذ معلومات من المحيط أو من الأطراف وبتشيلها للسنترال نيرفس سيستم. أوكي، عشان هيك الأسندنج دائما ما يكون sensory. بينما الموتور العكس، السبل الحركية أنت بتفكر في الحركة قبل ما تسويها، فبيبدأ من فوق، يبدأ فوق من البرين وبينزل الأمر إلى تحت، فبيكون سبل نازلة أو descending tracts. الascending tracts أو sensory tracts موجودة على يمين الشاشة، والdescending tracts موجودة على يسار الشاشة. تمام؟ مثل ما انتم شايفين حنبدأ نحن أول شيء بالascending وبالsensory. فهيك باختصار اللي مبين قدامكم ايش بنشوف؟ بنشوف البوستيريور كولوم أو العمود الخلفي. من ايش بيها العمود الخلفي؟ طبعا العمود الخلفي purely sensory، فمش حنشوف فيها إلا ascending tracts، مش حنشوف فيها إلا سبل صاعدة لأنها حسية بالكامل. ايش بنشوف؟ بنشوف الفاسيلس gracilis يعني رشيقة أو graceful يعني، يعني الحزمة الرشيقة، والفاسيلس كيونيتس الحزمة الإسفنجية. تمام؟ هذول أول اثنين لهم علاقة بال position sensation. Next عندنا posterior spinal cerebral tract أو السبيل الشوكي المخيخي الخلفي، وبعدين عندنا anterior spinal cerebellar tract اللي هو السبيل الشوكي المخيخي الأمامي. Next هنا عندنا spinal thalamic، من اسمه spinal thalamic حيكون شوكي ثالاموس مهادي. ننتقل إلى الجهة الثانية أو الموتور تراكس، السبل الحركية. أول واحد عندنا الكورتيكو سباينال، عندنا اثنين كورتيكوسباينال، عندنا lateral كورتيكوسباينال وعندنا الانتيريور مش مبين للأسف عندنا هنا، ولكن في الواقع عندنا anterior corticospinal يفترض إنه يكون median أو yes مكتوب. تمام، أعذروني. lateral corticospinal والanterior corticospinal اللي هي من اسمها corticospinal، يعني من cortex للسباين، من القشرة للحبل الشوكي، فيكون اسمه سبيل قشري شوكي، يا إما وحشي lateral يا إما medial يعني أو anterior في الحالة هذه أمامي. تمام. next عندنا الروبروسباينال. الروبرو من الأحمر، هذا من منطقة بالميد برين هنحكي عنها في محاضرة قادمة، اليوم بس أعرفوا اسمه. روبروسباينال يعني من الحمراء، المنطقة الحمراء إلى الحبل الشوكي، فيعرف بالسبيل الحمراوي الشوكي. next عندنا الريتيكولوسباينال، lateral reticulospinal. reticulo من مادة reticular formation. What else? Reticulospinal. Let's see. Vestibulospinal من الفستibule اللي هو الدهليز اللي موجود داخل الأذن الداخلية إلى السباين، إلى الحبل الشوكي، فبيكون سبيل الدهليز الشوكي. بعدين التكتوسباينال من التكتم، فمن التكتم إلى السباين، وهذا طبعا الميديان فيشر موجود على أغلب طول السباينال كورد. أوكي، خلينا نحكي توا بالتفصيل شوية عن الascending tracts of the spinal cord. اوكي، اول بالنسبه للascending tract عندنا اول شيء التراكس اللي بتحمل الالم والحراره، او the tracts carrying pain and temperature، اللي هو lateral spinal thalamic tract. lateral spinal thalamic tract اللي احنا شفناه. تمام، اللي هو نفسه posterior spinal thalamic tract. next عندنا anterior spinal thalamic tract
اللي بتشيل معنا اللايت تاتش، الحس واللمس، حاسة اللمس والضغط. بعدين عندنا discriminative touch اللي هو قدرة الجلد أنه بيتعرف على أكثر من نقطة تلامس في نفس المنطقة. والvibration الإحساس بالاهتزاز، والproprioception اللي هو الإحساس بمكانية المفصل. هذين الأحاسيس بتنشال عن طريق posterior right column أو العمود الخلفي الأبيض. next عندنا muscle joint sensation وكذا بتوصل للسيربيلم. عندنا posterior spinal cerebellar والanterior spinal cerebellar. وبعدين عندنا كوكتيل مختلف أكثر من واحد حنحكي عنه. spinal بس باختصار هو spinal tectal، spinal reticular، وspinal olivary، وكل واحدة حنحكي عنها بعد شوي. بداية بالspinal thalamic tracts. طبعا لما حكينا عن spinal thalamic tracts قلنا إن في two different spinal thalamic، واحدة lateral وواحدة anterior. اللاترال هو اللي بيشيل لنا حاسة الألم والحرارة، والانتيريور هو اللي بيشيل other sensations مثل اللايت تاتش والبريشر. تمام. ايش بنشوف هنا؟ طبعا تبدا احنا قلنا من انا للاسف ما ذكرت من شوي. لما ننظر للقطاع في السباينال كورد نجد ان في روت يطلع من فوق من الخلف، وفي روت يطلع من لقدام. طبعا احنا قلنا كل شيء، خلينا نرجع بلكي one of the earlier slides. yes. طبعا قلنا ان كل شيء يطلع من الخلف بيكون حسي، وكل شيء يطلع من الامام بيكون حركي. فنجد انه بيطلع 2 روت، واحدة posterior root، واحدة anterior root، واحدة جذر خلفي، واحدة جذر أمامي، بتلتقي مع بعض وبتكون لنا spinal nerve. طبعا قلنا اللي بالخلف بيكون حسي، من الأمام حركي. لما يتحدوا مع بعض بتكون spinal nerve ناتج عن اتحادهم spinal nerve mixed، يعني مختلط، بيكون مختلط بين الأعصاب حسية وأعصاب حركية. أنا بس حابة نوريكم حاجة هنا. في bulge، يعني في انتفاخ في posterior root of the spinal nerve، في الجذر الخلفي. هذا الانتفاخ اسمه posterior root ganglion. posterior root ganglion. طبعا ganglion هو ما نطلق عليه أي تجمع من الأجسام الخلايا العصبية، أو it's a collection of neuron cell bodies خارج الجهاز العصبي المركزي، تسمى ganglion أو عقدة. وطبعا posterior root لأنها قاعدة في posterior root. خلينا نرجع للسلايد اللي كنا به. تمام. عليش نبي نحكي عن الدورسال ganglion؟ لأن first order nerve، يعني لما نحن نحكي عن أي انتقال ل nerve impulse هنحكي عنها من اتجاه المنبع إلى الهدف، يعني بنهاية بيبدأ من وين إلى وين. أول عصب بيطلع منها النيرف impulse بيكون الفيرست اوردر نيورون، أو العصب الرتبة الأولى يعني، وبعدين ثانية وثالثة، عادة ما يفوتش الثلاثة. فحناخذ كل وحدة وين مكانها. فلما نحكي عن spinal thalamic pathway، سواء كان anterior spinal thalamic أو كان lateral spinal thalamic، في الحالتين العصب الأول في المسار هذا السبيل وين حيكون البادي متاعها أو جسم الخلية بتكون في posterior root ganglion. بيعطي 2 axons. واحدة axon هتمشي للطرف للجلد، للريسبتورز لمستقبلات الألم أو الحرارة والحاجات الثانية اللي بتشيلها الانتيريور واللاترال سباينال ثلاميك. والأكسون الثاني حيمشي للسباينال كورد، حيرجع لجراي ماتر سباينال كورد ويعمل synapses مع the second order neuron. The body of the second order neuron مثل ما أنتم شايفين موجود
في ال posterior horn of the gray matter. يعني قلنا ال gray matter هو اللي بيشيل ال nerve bodies، أجسام الخلايا العصبية بتكون في المادة السنجابية. هنا بتعمل crossing في الكوميشر اللي حكينا عليه من بدري، السوار اللي حكينا عليه، لأن في أشياء بتخطم بتقاطع إلى الاتجاه المضاد. وبعدين طبعا كل واحدة على حسب مسارها، لو كانت anterior spinal thalamic يعني لو كانت لل light touch والpressure حيمشي إلى الأمام ويصعد معها، ولو كانت للبين والتمبرتشر للألم والحرارة حتمشي لللاترال spinal thalamic وحتصعد حتى توصل للثالاموس. وين في الثالاموس حتوصل هنحكوا عن المهد أو الثالاموس في محاضرة بروحها. فيها بالنسبة للثالاموس إلها أكثر من نوع. السنسيشنز اللي بتجمعهم اللاترال spinal thalamic والanterior spinal thalamic بتروح على نواة تعرف بالventral أو ventrolateral posterior nucleus. ومنها هنا نجد في الثالاموس يوجد السيل بوديز للثالث نيورون والنيورون الأخير لحتى توصلها للبرايمري somatosensory area في الكورتكس، وهيك الواحد بيكون واعي ويحس أو يفطن للألم أو الحرارة. نعود على السريع مسار spinal thalamic pathway أو مسار سبيل الشوكي المهادي. طبعا شوكي مهادي لأنها تبدأ بالنخاع الشوكي وينتهي بالمهد. هو في الواقع يبدأ في الأطراف، ولكن يلا من ناحية السنترال نيرفس سيستم أهم معالمها. قلنا يبدأ axon the first neuron عند الريسبتورز، بتوصل للفيرست نيورون بالسكند نيورون في ال posterior horn of the gray matter، تعمل crossing to the other side، تصعد كlateral و anterior spinal thalamic tract حتى توصل إلى الثالاموس، وفي الثالاموس تعمل آخر سينابس وتخرج ثالث عصب وتعطي axons للمناطق الحسية اللي موجودة في السيربرال كورتكس. تمام، هذا بالنسبة لأول هو الأول والثاني سبل من السبل الصاعدة في الجهاز العصبي المركزي أو في الحبل الشوكي. next عندنا ال posterior column. ال posterior column تتكون من two different tracts actually، ولكن مسارهم تقريبا واحد. عندنا الفاسيكولس كورسيلس وفاسيكولس كيونيتس. طبعا الفاسيكولس كورسيلس اللي موجود في الميديال بارتس هي اللي حتكون مسؤولة عن البوزيشن sensation و discriminative touch والvibration للنصف الأسفل من الجسم. يعني بالنسبة للجراسيل فاسيكولس أو فاسيكولس جراسيلس والفاسيكولس كينيتس، نجد أن اللي موجود بالداخل الرشيقة، الحزمة الرشيقة بتكون مسؤولة على البروبريوسبشن والفايبريشن للlower limbs لأسفل الجذع للأطراف السفلية، بينما الكيونيت فاسيكولس أو الفاسيكولس كيونيتس اللي هو الحزمة الإسفنجية بتكون مسؤولة عن الupper limbs. فعشان هيك بنجد بعد مستوى معين في أسفل الspinal column نجد إن الفاسيكولس كيونيتس بتختفي أو الحزمة الإسفنجية بتختفي، إنه خلص اختفى الذرعان، مش ما حيكون مش محتاج يعني من وين هيطلع هو. هنجد بس مثلا هنا مثل ما أنتم شايفين باللمبر اريا نجد بس الفاسيكولس جراسيلس ولا نجد الفاسيكولس كيونيتس. يعني الحزمة الرشيقة هي اللي حتكون موجودة في الجزء السفلي من السباينال كورد من الحبل الشوكي. تمام. اوكي، عودة إلى المسار. طبعا بما أن نحن هنحكي عن الإحساس، بما أن نحن نحكي عن السنسيشن فحيكون بدايتها من الريسبتورز اللي موجودة في الأطراف، سواء كانت الأطراف العلوية في حالة الحزمة الإسفنجية أو الأطراف السفلية كما هو الحال في الحزمة الرشيقة.
بتيجي الاكسونز، وطبعا مثل ما انتم شايفين قلنا جميع الاحاسيس جميع السنسوري نيرفز حيكون النيرف بادي تبعها للاول نيورون للفيرست اوردر نيورون بتكون في posterior ganglion، تيجي على الوايت ماتر تبعها وبتصعد on the same side. هذه حاجة مهمة أن تعرفوا أي التراكس أي السبل بتعمل كروس أوفر بتعمل تقاطع، وأي بتصعد على نفس الجهة، والتقاطع هذا وين بيصير يعني على أي مستوى. اللي الماضية شفنا أنها بتصير على نفس مستوى الليفل تبع النيرف، يعني بتصير على نفس المستوى، بتصير تقطع على الجهة الثانية مباشرة، بدير كروس أوفر مباشرة. بينما البوستيريور كولم الزوز سواء كان كينيتس ولا فيسيكيولس بتصعد على نفس الجهة وبعدين تعمل كروس أوفر وين؟ في منطقة الميدولا. ومن اللي يعمل كروس أوفر؟ هذه another important point. يعني الفيرست order neuron تصعد مثل ما هي، السكند order neuron هي اللي حتدير لنا الكروس أوفر مثل ما أنتم شايفين. هنا عندنا the two nuclei the gracilis nucleus والcunate nucleus تعمل decussation في الميدولا وبتصعد للثالاموس، ومن الثالاموس بتعطي للprimary somatosensory area of the cerebral cortex. تمام؟ Okay, the next بالنسبة ل the next path اللي هنحكي عنها هو muscle joint pathways للcerebellum، وعندنا زوز، عندنا anterior spinal cerebellar وعندنا posterior spinal cerebellar. هنبدأ أول شيء بالposterior، نحاول نجزئوها نبسطوا الموضوع. هنبدأ أول شيء بالposterior spinal cerebellar. طبعا الأكسونز اللي بتدخل السباينال كورد من posterior ganglion زي ما شفنا في الحالات السابقة قلنا بتجي من الأطراف، موجودة هنا في posterior ganglion. الأكسون تبعها بتعمل synapses مع نيوكليس موجود في الجراي ماتر. هنا لها اسم خاص ولازم تحفظوه، اسمه النيوكليس دورساليس أو الكلارك كولم. تمام؟ بالنسبة ل the second order neurons تدخل للوايت كولم في نفس الجهة وبتصعد لفوق باسم posterior spinal cerebellar tract وتوصل لعند الميدولا اوبلانجاتا. اوكي؟ نعاود من جديد، بدينا برا عند الريسبتورز برا، جينا عملنا synapses هنا في الجراي ماتر مع في النيوكليس دورساليس، بعدين ركبنا وصعدنا posterior spinal cerebellar tract. تمام. تو posterior spinal cerebellar tract بيوصل للميدولا، ايش بيصير؟ لما يوصل للميدولا وين posterior؟ تمام. بيوصل للميدولا بيدخل عن طريق الانفيريور cerebellar peduncles. البيدونكلز هذول روابط تربط بين السيربيلم المخيخ وبين البرين ستام. لها ثلاث مستويات مختلفة، ثلاث بيدونكلز مختلفة، عندنا السوبيريور عندنا الميدل والانفيريور. الانفيريور بيدخل منها التراك او السكند second order neuron تبع posterior spinal cerebellar tract مثل ما انتم شايفين. يعني بدينا برا الثيرد، انا بدينا برا، جينا للدورسال ganglion، كونا هنا the second، هذا هو السكند nerve، صعد الى اعلى وعطى ودخل للسيربيلم عن طريق inferior cerebral peduncle وانتهت عند الcerebellar cortex. تمام؟ يعني احنا عندنا two nerves في posterior spinal cerebellar tract. الأولى بدأت من الأولى البادي تبعها موجودة في posterior ganglia، والثانية موجودة في النيوكليس دورساليس. طبعا اللي موجودة في النيوكليس دورساليس حتستمر حتى تصل إلى السيربيلر كورتكس، إلى قشرة المخيخ.
هذا بالنسبة للposterior spinal cerebellar fibers. طبعا هي بتحصل على معلومات من العضلات المختلفة من muscles spindles والtendon organs والjoint receptors اللي موجودة بالtrunk وبالlower limbs يعني بالجذع وبالأطراف السفلية، وبتوصل هالمعلومات للسيربيلم لحتى بعدين السيربيلم بتنسق في حركة الأطراف وفي الحفاظ، لأن هذا العلاقة بالترانك هذه بتجيب معلومات من الجذع، فحيكون لها دور مهم في الحفاظ على البوستشر، على القوام على القوام أو البوستشر. Next عندنا anterior spinal cerebellar. طبعا الأكسونز بنفس الكيفية من posterior ganglion تدخل وتعمل سينابسس مع النيورون الثاني في النيوكليوس دورساليس. بس في الحالة هذه بالنسبة للانتيريور cerebrospinal على عكس الخلفي، البوستيريور قلنا بيطلع فوق على طول، أما الانتيريور فأغلبها بتعمل كروس أوفر وأسنس في الجهة المقابلة، في الجهة المقابلة من السباينال كورد، مثل تعمل كروس أوفر وبتنتقل فوق وتوصل للسوبيريور cerebellar peduncle، تعطي برانش ل the same side cortex of the cerebellum، وبعدين تعمل كروس أوفر على مستوى cerebellar فوق، وتعطي على الجهتين. يعني بالنسبة posterior كنا حطت على جهة واحدة، أما الباثوي anterior فتعطي جهتين، تعطي ipsilateral side وللcontralateral side. هذا بالنسبة للspinal cerebellar pathway. Next باختصار spinal reticular و هذين other ascending pathways بسيطات نقدر نعرفهم من اسمهم. أول واحد عندنا spinal reticular، طبعا spine حبل شوكي، الريتيكولم هو reticular formation. الريتيكولار فورميشن مادة موجودة في مناطق مختلفة من البونز والميدولا والميدبرين، ولها علاقة بمستوى الوعي. فنجد أن هذين التراكس بتخش مع lateral spinal thalamic tract، بس ما does not cross over to the other side، يعني ما يعمل تقاطع للجهة المقابلة. Next عندنا spinal tactile. بالنسبة للspinal tactile let's see، طبعا بيجي لأنه حسي بيجي من posterior ganglion، بيدخل على الجراي ماتر، بيعمل synapses عند الجراي ماتر. شوفوا معي، ركزوا معي اللون الأحمر، هذا هو الspinal tactile. عند الجراي ماتر بيعمل كروس اوفر للجهة المقابلة وبيصعد بالقرب من lateral spinal thalamic tract حتى يوصل للسوبيريور colliculus الموجود بالممبرين. ويعتقد ان السباينال تاكتل، طبعا احنا عارفين ان السوبيريور colliculus لها علاقه بالنظر ولها علاقه بالعصب البصري الثالث، فهذا السبيل له علاقه بالسباينال فيجوال ريفلكسز او ردود فعل السباينال يعني العمود الفقري او الحبل الشوكي بالرؤيه. يعني هذه اللي تخلي العين والراس تتحرك مع بعض لما تدور صوت ستيميولس، يعني لما يتبع ستيميولس، لما حد يسمع شيء او يشوف حاجه شابه تجبد عينه، تلقائي نجد كريفلكس رد فعل بيتحرك his head with it، فسبب ذلك هو spinal tactile tract. آخر شيء عندنا spinal olivary اللي موجود قدامكم باللون الأزرق. تمام. طبعا spinal olivary من الأوليفز اللي موجودة بالميدولا أوبلونجاتا، في أجسام زيتونية ما هي بيضاوية الشكل موجودة في الميدولا أوبلونجاتا.
فهذه واخذة اسمها منها. نجد أن الأكسونز نفس الكيفية، بيجي من posterior ganglion بينتهي في second root neuron موجودة في posterior gray matter. الأكسونز تبع هذه النيورونز قاطع للجهة المقابلة مثل ما انتم شايفين هنا، وبتصعد ك spinal olivary tract، وهالتراك موجود بين الوايت ماتر، قاعدة موجود في الوايت ماتر بين عند نقطة تلاقي الانتيريور واللاترال كولوم. قلنا في عمود أمامي وعمود وحشي وعمود خلفي، هذا في جاية في المنطقة المنتصف بين العمود الخلفي العمود الأمامي والعمود الوحشي للمادة البيضاء اللي موجودة بالحبل الشوكي. بالنسبة للسكند اوردر نيورونز اللي حكينا عنها اللي بتصعد، تنتهي في منطقة الانفيريور اوليفري نيوكلا اللي موجودة في الميدولا اوبلونجاتا، يعني في النواة الزيتونية اللي موجودة بالميدولا اوبلونجاتا. هنا تتواجد مجموعة من الثيرد من النيورونز اللي هم حيكونوا ثيرد اوردر، وهنا من جديد بتعمل كروس للميد لاين ويدخل الى السيربيلم عن طريق الانفيريور سيربيلر بيدانكل مثل ما انتم شايفين. يعني هذا بيعمل دبل كروس اول شيء على مستوى العصب نفسه او مستوى التراك نفسه، وبعدين فوق عند في الانفيريور اوليفري نيوكليوس في الميدولا اوبلونجاتا بتعمل كروس من جديد فيرجع لنفس الجهه اللي بدأ منها للسيربل كورتكس او لقشره الكورتكس في نفس الجهه او الابسيلاترال ابسيلاترال سايت. طبعا السباينال اوليفري تراك اهميته انها بتنقل معلومات للسيربيلم من الكوتينيوس بروبريوسبتيف اورجانز، يعني بتشيل الاحاسيس البروبريوسبشن الى السيربيلم. اوكي، هيك بنكون خلصنا الديسندنج تراكس او السنسوري تراكس اللي موجوده في السباينال كورد، السبل الحسيه. والان ننتقل الى موضوع اخر وهو السبل الصاعده والسبل الحركيه. اوكي، خليني بس قبل ما ندوي نفس الطريقه عندها ثلاث نيورونز، first order, second order و third order. اوكي، الفيرست اوردر لان نحن قلنا هذا حركيه وحركه واعيه، يعني حركه اراديه. مشكلهم بس ايش بنشوف؟ نجد ان اول نيورون يبدا من وين؟ يبدا من السيربل كورتكس وتنزل للثاني نيورون، وعاده بيكون internuncual نيورون، يعني بيكون بالانتيريور gray column of the spinal cord. واخر شيء اخر نيورون بيكون موجود داخل الانتيريور gray column برضو بس في مستوى lower. اوكي، فيعرف lower motor neuron، وهذا مهم بعدين كلينيكيا بيقسموا الاصابات المختلفه للنيرف سيستم الى upper motor neuron lesions و lower motor neuron lesions، بس ما حنحكي عنها توا. خلينا نحكي عن اول سبل اللي هي الكورتيكوسباينال. طبعا عندنا زوز كورتيكوسباينال، عندنا lateral corticospinal وعندنا anterior corticospinal. اوكي، بالنسبه للكورتيكوسباينال بيبدا الاكسونز بيبدا النيرفز من البيراميدال سيلز اللي موجوده في الطبقه الخامسه. هنا عندنا cerebral cortex لها طبعا الكورتكس فيها اكثر من طبقه. البيراميدال سيلز وبيراميد يعني هرميه، ومن هنا بيجي الاسم الثاني للكورتيكوسباينال تراكت وهو البيراميدال تراك او السبيل الهرمي. بيجي بداية من السيربل كورتكس من مناطق مختلفة من السيربل كورتكس، يعني في يعتقد انه تقريبا 1/3 يعني ثلث منها بتجي من البرايمري موتور، ثلثها بيجي من السكندري موتور، وثلثها بيجي من البرايتال لوبز، يعني مش شرط الموتور اللي موجود بالفرونتال، لا بيجي برضه من البرايتال لوبز.
اوكي. بنجد ان الفايبرز تتجمع مع بعض وبتكون حاجه تعرف بالكورونا رادياتا. كورونا يعني تاج، رادياتا يعني راديانت او مشع. لما نحكي عن البرين لقدام هنحكي اكثر في الموضوع. بيلتم مع بعض وبينزل. هنا عندنا الانترنال كابسول، في إلها anterior limb و posterior limb. نجد إن corticospinal بيطلع من posterior، بينزل عبر posterior limb of the internal capsule، مثل ما هذا internal capsule بيطلع من posterior limb. هذا حيبان أكثر لو خذينا مقطع مختلف مش تاجي، وإنما لو خذيناها axial، لو خذيت مقطع من البرين بهذا الطريقة حيبان الانترنال كابسول إلها posterior limb وإلها anterior limb. مش حنحكي واجد عن الانترنال كابسول لأن هذا topic بروحه، بس نجد إن في تقسيم على طول الانترنال كابسول بيختلف. منطقة الجينو الركبة، المنطقة الأمامية عن الخلفية، بحيث نوعية الفايبرز اللي بتشيلها، مش نوعية وإنما لوين توصل، يعني من cervical parts يعني الجينو عادة بالcervical parts of the body، بينما posterior parts لها علاقة بالlower limb وحركة lower limb. بتستمر تنزل أو بتنزل على البيدونكيولاي تبع هذا طبعا الcerebral peduncles اللي موجودة بالبرين ستام، بتمر من خلالها الcorticospinal tract، ألياف الcorticospinal tract، تنزل إلى طبعا البونز والميدولا. عند الميدولا بتتكون هو فوق عند الترانسفيرس في البونز، فوق في البونز it breaks up، يعني انتوا شايفين متجانس إلى حد ما، وبعدين تتدخل معها transverse pontocerebellar fibers فتنقطع، ولكن بتنزل من جديد لما توصل للميدولا اوبلونجاتا، بتجمع من جديد وبتعمل انتفاخ يعرف بالبيراميد. ومن هنا جت اسم من الجسم هذا اللي يعرف بالهرم وبالبيراميد، جاء الاسم الثاني اللي هو البيراميدال تراك او السبيل الهرمي. عند مستوى البيراميدز بعض منها بتعمل كروس، يعني جماعة اللاترال كورتكس crossed over بينما الانتيريور بتستمر، وهالكروس اوفر مهم ويعرف بالdecussation of the medulla أو decussation of the pyramids. يعني احنا اللي عندنا ماشيين كلها نفس المسار. عند البيراميد بتنقسم جزء كروس اوفر تصبح اللاترال corticospinal، وجزء تستمر تنزل وتعطينا الانتيريور corticospinal. اوكي. مع ذلك نجد في الأخير الفايبرز هذه بتعمل كروس في الميد لاين وترمينيت في الانتيريور great column of the spinal cord في cervical upper thoracic region. يعني الانتيريور corticospinal لها علاقة أكثر بمنطقة العنقية والمنطقة الصدرية العلوية. أوكي. أهميتها طبعا أكيد الحركة وفي rapid skill movements والدقة، يعطي دقة في ال voluntary movements، agility in voluntary movements. هذا بالنسبة للcorticospinal both corticospinal باختصار. next عندنا الreticulospinal، طبعا بتكون من الreticular formation للspine. اوكي. طبعا الباديز تبعها بتكون located in multiple let me see. يعني بتكون متواجد في أكثر من مكان، لأن الريتيكولار فورميشن في حد ذاتها متواجد في أكثر من مكان، ولكن أغلبها بيجي من منطقة البونز. تعطي برانشز تنزل في الحبل الشوكي بدون ما تعمل كروس، وهذا الأكزونز اللي بتعطيه هي اللي بتكون لنا البونتوريتيكولار تراكت، والجزء اللي بيطلع من الميدولا بتعطينا الميدولاري ريتيكولوسباينال تراكت. تمام، لأن زي ما قلنا الريتيكولار فورميشن موجود في أكثر مكان، موجود في الميدولا، موجود في البونز، فبتعطينا تراكس مختلفة.
طبعا مجموعة التراكس اللي موجودة هنا اللي قلنا بتخرج هذا منطقة البونز اللي بتنزل من البونز تنزل خلال الانتيريور وايت كولوم، بينما تبع الميدولا اوبلونجاتا بتنزل في اللاترال وايت كولوم. Both sets of these fibers enter the gray matter و facilitate inhibit يعني تعمل يا اما facilitation يا اما تحفيز يا اما تثبيط للموتور نيورونز الفا وجاما. بذلك بتأثر على أو إلها influence إلها تأثير على ال voluntary movements والريفلكس، يعني إلها تأثير على الحركات الإرادية وعلى ردود الفعل أو الريفلكس activity. بالإضافة إلى ذلك نجد أن جزء منها بتشيل معها autonomic nervous system fibers، يعني بتشيل معها ألياف الجهاز العصبي اللا إرادي الأوتونوميك. فبذلك نجد أن هذا التراك الريتيكولوسباينال تراك بتعطي سبيل لحتى يتصل الهايبوثالاموس أو تحت المهاد مع السمباثيك اوتفلو، مع السمباثيك مع الاوتفلو الودي، فبتكون طريقة إنها هي بتعدله بالطريقة هذه يعني. اوكي next عندنا تكتوسباينال من اسمها التكتم. التكتم اسم اخر للكوليكولاي اللي موجوده بالميد برين. وقلنا طبعا السوبيريور كوليكولاي لها علاقه بالبصر وبالعصب البصري العصب القهفي الثالث اللي هو العصب البصري، بينما الانفيريور كوليكولاي مش هنحكي عنها حاليا. Tectospinal Tract طبعا بيطلع من السوبيريور كوليكولس وبتعمل كروس اوفر مثل ما انتم شايفين، وبتنزل في البرين ستام قريب من الميديال لونجيتودينال فاسيكولس، وينتهي نهايته في الابر cervical segments. اهميتها ايش؟ انها بتعطي reflex postural movement in response to visual stimuli، يعني بتعطي reflex حركه البوستر والرقبة مع التحفيز البصري. next عندنا الروبروسباينال. روبرو طبعا قلنا من الريد نيوكليوس اللي موجودة في الميد برين، اللي موجودة في منطقة التكتم اللي داخل الميد برين على مستوى السوبيريور كوليكولس. بينزل الاكسنز لهذه النيورونز، بتقطع الخط المنتصف عند مستوى النيوكليوس وينزل ك Rubrospinal Tract عبر البونز والميدولا اوبلونجاتا، وبعدين آخر شيء بتنتهي بسينابسينج مع الانترنوكال نيورونز اللي موجودة في الانتيريور gray column of the cord. اوكي Vestibulospinal احنا قربنا نخلص. Vestibule من اسمه Vestibulospinal. Vestibule اللي هو الدهليز اللي موجود بالأذن الداخلية. Spinal من الحبل الشوكي. طبعا النيوكلاي تبع الفستيبيول موجودة داخل البونز والميدولا اوبلونجاتا مثل ما انتم شايفين. هذا الفستيبيولر نيوكليوس مبين قدامكم، وموجودة تحت the floor of the fourth ventricle، يعني تحت قاع أو أرضية البطين الرابع. Vestibular nuclei تستقبل afferent fibers من ال inner ear من الأذن الداخلية عبر الفستيبيولر مثل أنتم شايفين. هذا هو الإيفرنت، بتجيبها معلومات من الأذن الداخلية تيجي للنيوكليوس، وداخلها بيطلع Vestibulospinal Tract. The tract descends uncrossed through the medulla على طول مثل ما انتم شايفين. هذا هو التراك اللي نحكي عنها. طبعا السكند نيورون تنتهي وين؟ مثل ما انتم شايفين هنا تنتهي في الجراي ماتر، في الانترنونكال نيورونز اللي موجوده في الجراي ماتر، واهميتها في انها بتساعد على التوازن، بتساعد على النشاط الاكستنسور ماسلز العضلات
لحتى يتحافظ على توازن الجسم. اوكي، هيك بنكون خلصنا اهم التراكس، ما حكينا عنهم كلهم بس قلنا اهم شيء كلينيكلي، بس تذكير بالسنسوري التراكس، السبل الحسيه والسبل الموتور موجود قدامكم. آخر شيء بس حابة نحكي عنها قبل ما نخف المحاضرة، اللي هو الريفلكس ارك، اللي هو حلقة الريفلكس، اللي هو رد الفعل. يعني مثل انتم عارفين الني جيرك ريفلكس، لما الواحد بيفحص الركبة أو عادة للأعصاب، لما بيحفظ أعصاب الأرجل أو lower limbs، بيشوف رد فعل بيخبط على الركبة وبتنط الرجل لقدام. اوكي، هذا اسمه الريفلكس. فنحن بنفهم توا كيف بتمر الريفلكس في السباينال كورد لحتى تصير وهذا ارك يعني مش دائرة، يعني قوس. فهذا قوس الحركة الانعكاسية. فلحتى تصير حركة استجابة أو انعكاس، يعني رد فعل، لابد يكون في حلقة كاملة، لابد تكون القوس كامل. من إيش تتكون القوس؟ أول شيء هي ليست حلقة، هي قوس، لأنها ما بتنتهي في نفس النقطة. يعني تبدأ، تخيل القوس كأنها مايل على جنب هنا. أوكي، أول شيء لتكوين هذا القوس لازم يكون عندنا مستقبل. يعني لازم يكون عندنا عضو أو sensory receptor، مستقبلات حسية، لحتى يستقبل البوتنشال. next لازم يكون عندنا sensory neuron، لحتى احنا حسيناها، بس لحتى يوصل للجهاز العصبي لازم يكون في sensory neuron. بعدين طبعا عندنا interneurons موجودة بيناتهم naturally، ويمكن نعتبر المنطقة هذه integrating center، اللي هو region داخل، يعني منطقة داخل السنترال نيرفس سيستم، يمكن انها يصير فيها تبادل المعلومة بين الافرنت والافرنت، بين المستقبل والوارد والمستفعل. فهنا نشوف بعدين عندنا موتور نيورون، اللي هو حيكون الافرنت، اللي هو حيكون الافكتور، هو اللي حيكون العصبون المستفعل. واخر شيء عندنا الافكتور اورجن، اللي هو حيكون يا اما عضله يا اما gland، يعني يا اما غده اللي حتعطي ريسبونس لها السنسوري انبوت اللي حصلناها. وهيك نجد ان الردود الفعل او الحركات المنعكسه بتصير بسرعه هائله بلمح البصر بدون ما حتى الواحد يفكر فيها، لانه ببساطه ما لها شغله فيها الكورتكس. يعني انت بتسويها رغما عنك، مثل ما لما تلمس شيء ساخن وبتشيل يدك بدون ما تفطن، او قبل حتى لا تفطن ان هي حاميه وساخنه. هذه هي فكره الريفلكس. هيك بنكون خلصنا اهم العناوين